السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا بقناتي، نورتوني. وكل مين اشترك جديد ودخل قناة جديد يا أهلا وسهلا، نورتوني بيومياتي وروتيناتي. وهون قهوة الصباح يلي بكرة حيجي رمضان وما بقى نشربها الصبح. يلا اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين بإذن الله رب العالمين. وخليكن هون هلأ معنا، وإن شاء الله يا رب تستمتعوا بالفيديو وما تملوا. وإذا عندكن هيك أفكار شغلات بتحبوا مثلا أحكي أو كذا، إنه عادي اكتبولي بالتعليقات، ما عندي مشكلة. هون بعد ما شربنا قهوة الصباح لازم نقوم نحط فطور. بتعرفوا انتو الفطور، سبحان الله، الفطور السوري من قريبه: فلافل وبيض، زيت وزعتر، خضرة، مربايات، جبنة هيك. سبحان الله، زيت وزعتر يعني مستحيل انه يخلى من سفرتنا. يعني على هالمنظر والله بيفتح النفس. اكتبولي انتو شو بتفضلوا انه تحطوا سفرة، ولا بتحبوا تلفوا سندويشات انه اسهل، او في ناس ما بتحب تفطر. هلا هون المربى والحلاوة والزيتون هون كله شغل ايدي، حتى يعني انه نستمتع اكتر باكلات البيت. سبحان الله، بالذات اذا على الايد يعني مساواي. شوفوا منظر الحلاوة ما شاء الله. اذا بتحبوا طريقتها، كاسة كاسة طحينة، كاسة سكر بودرة، وكاسة حليب بودرة، بنخلطهم منيح مع بعض، بنعجنهم تقريبا 10 دقايق، ومنرش فستق حلبي بالعلبة، ومنرصهم ليلة كاملة بالبراد. وتاني يوم بتطلع والله أطيب حلاوة، يعني أنظف وأطيب. وشغل المحلات والله الواحد ما بيعرف شو عم ياكل، فبإيده سبحان الله أطيب غير شكل. وهلأ على السحور سبحان الله، هلأ على السحور كتير إنه الأولاد بتشتهي يعني، فمكون أساسي بالسحور بالذات للأولاد. يعني حكولي انتو من أنو عمر بتصوموا أولادكن؟ يعني من عمر 7 سنين، 8 سنين، أكبر، أصغر؟ هون بنحب هيك لو في يعني سفرة، بس لابد من السندويشة، سندويشة الفلافل. هون رحت على السوق لأورجيكم شو اشتريت مشتريات لرمضان. سبحان الله، يعني واحد قبل رمضان إجباري بده يقوم يعبي بيته، من معكرونة، من رز، من سكر، من معلبات فطر، ذرة، كستر. بكرة هيك أكلات الحلا بنعملها بعد الفطور، لابد مع فنجان القهوة يعني. وسبحان الله ما أجي بهارات، أنا روح قلبي البهارات. بحس إنه أغلب النسوان وقت نروح على السوبر ماركت بنجيب بهارات كتير يعني، وإذا ما كانت المطربانات معباية بهارات يعني سبحان الله هيك ما بنعرف نشتغل. لازم يعني لازم. والله. وجبت هاد الكنافة مشان بكرة ان شاء الله برمضان حاعمل كنافة، وحاعمل عش البلبن ان شاء الله بصور لكم. وجبت خبز التورتيلا و توست للصغار، وش اسمه، جبت رقائق السمبوسك ان شاء الله مشان بكرة نلفها سوا. ان شاء الله حصور لكم كل شي يعني. شوفوا البهارات يا عيني، يعني المنظر غير شكل، يعني هيك بغوب القلب بس نشوف نحن هالمنظر ونقوم هيك بنستمتع بنعبيهم. حكولي انتو بتتسوقوا قبل ولا بعد، ولا قبل رمضان يعني بليلة مثلا، قبل بأسبوع؟ انا لا، بحب انه مثلا قبل بأسبوعين، انه بيكون الواحد عم يعزل وعم ينظف تنظيفة رمضان. بجيب البهارات بنعبيها، بنمسح المطربانات، نظبط امورنا يعني. واستنوا ان شاء الله فيديوهات الجاية، محضرت لكم شغلات حلوة عن الزينة وعن الاكلات والتفريزات وكل شي. وهون بعد ما رجعنا لازم نتحلى. بالفيديو السابق انا صورت لكم انه عملت هريسة.
هاي الهريسة مثلا بناكل منها سبحان الله، ما بيزهق الواحد، ما بيعود انه بده ياكل كمان. بالقطع الهريسة اللي بتزيد عندي بجيبهم وبطحنهم بالبلندر لتصير ناعمة، وبدهن عند الصينية بدهنها سمنة، بمدن وبحط جبنة فوقها، خمس دقايق سبحان الله بتصير دغري، بس تحمر بطالعها. وهون قلبتها بهذا الصحن، طلع صغير ما طلع كبير، رشيت لها شوية فستق حلبي، يا عين يا عين، ولا قطر